سلام اميرات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. شوفوا لي هاد العود، ما شاء الله تبارك الرحمن، غادي يخرج دابا مع الصربه ديالو. هانتو ليا نشوف الضيافة ديال الرئيس ديال هاد البلاصة، حيتاش حنا عطا وحده، عطا وحده. ياك. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. غادي خارج. هذه هي البلاصة اللي حنا مخيمين فيها، هذيك هي الخيمة ديالنا حنايا، وهادو الناس تما مخيمين هنايا، والزوجي الكريم داير هاد الكيوسك حنا خدام فيه، والاجواء زوينة هنايا في مولاي عبد الله. ومازال غنصور معكم بزاف ديال الحوايج وان شاء الله يعجبوكم، وبقاو معايا في الفيديو. الطبيسيل ديال الحلوة رود عندي. اجواء زوينة بزاف. الحلاوة الحلاوة الحلاوة، انا وبالله ما خاصني يا عيالك. 400 400 400 20. ها. ولا 100 400. مازال غتجيبوا الصغير. راه كلام هادشي اللي عندي، مابقاش عندي السلاح، حيت العام اللي فات كان عندي compte كثير. بريدات زوينة. فهمتي، وبناموا جاو clients، والله الا رجعوا ليهم بالله دابا انا. انا دابا موصيني ثلاثة العيالات باغي خديتهم انا وشافهم عندي. ما غتجيب الصغير ديال المسوس. والو بقى عندي والو، ما كاينش، اصرف انا. اللوين ديالهم زوين. و400 و400. سوليهم دابا، سوليهم. غنسولهم وعاد نجي عندهم. ديما هنايا. هكا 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 1000. سولي واش ديما. ايه راه. هكا 1000، سير هذاك بغاز. الجزارة. كيلو وحول الجرة، كيلو زيتون 160 ريال، كيلو زيتون 320 ريال، ناس ديال الحوزية، ناس ديال الدخانة، 320 ريال زيتون كيلو، نص كيلو زيتون 160. هاد البلاصة هي اللي كتكون فيها يعني ناس شرفية، يعني فين كيدخلوا الناس اللي عندهم ticket ديال هاد البلاصة. ان شاء الله نهار اثنين حنا عندنا الوراقي ديال نهار اثنين. شوف لي هاد العودان، عندنا الناس اللي كيطالعوا حتى للفوق. خير. ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك خالتي، عندك خالتي واخا لا ما في تيق. فين خل غادي يضربني، ركنا معاه. الله تبارك الله. ايوا الاميرات، هنا غنسالي الفيديو ديالي، كنتمنى انه يعجبكم، كنتمنى اننا نكونوا خفاف على قلوبكم. المهم تبعوا الفيديوهات ديالنا كاملين، ان شاء الله غيعجبوكم. اما الاجواء في موسم مولاي عبد الله تبارك الله وصل.